السلام عليكم. رانا عندنا لكم فيديو جديده. اليوم راح نشوفوا ان شاء الله لا فوا باسيف ولا فوا اكتيف اللي راهو في البروغرام ديالكم وراهو في البروجي. الوغ لا فوا باسيف لا فوا اكتيف راهي سهله بالبزاف. تبعوني، تبعوا الطريقه اللي راح نفهمكم بها، راح تجيكم ان شاء الله، راح تجيكم سهله بالبزاف. الوغ نشوفوا ان اكزومبل، نشوفوا مثال هنايا. دابور حاجه الاولى في لا فوا باسيف لازم يكون عندكم لو كومبليمون دوبجي ديريكت. اذا ما كانش كاين ان كومبليمون دوبجي ديريكت ما تقدروش ديروا لا ترانسفورماسيون. ما تقدروش باغ اكزومبل هنايا شوفوا معايا هذا ليكزومبل، لي بيي ريش، البلدان الغنيه كولونيز استعمرت لي بيي بوب، البلدان الفقيره. دونك لي بيي ريش كولونيز كي ولا كوا. اذا لقيت اون ريبونس، لقيت ان سي او دي، هنا نقدر ندير لا ترانسفورماسيون. ما نقدرش ندير لا ترانسفورماسيون اذا ما كانش عندي ان سي او دي. داكور، دونك لازم يكون عندي ان سوجي فاعل، لازم يكون عندي ان فيرب، ولازم يكون عندي ان سي او دي، ان كومبليمون دوبجي ديريكت. هكذا باش نلقاو سي او دي اون بوز لا كيسيون كي كو ولا كوا باش نلقى سي او دي هذا. تري بيان. الوغ عندي لو سوجي، عندي لو فيرب، عندي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. الوغ كاين لازم سي اوبليغاتوار، لازم نعرف حاجه الاولى، حاجه قبل كاع ما نبدا لازم نعرف لو طون دو كونجوغيزون تاع واش، تاع لا فوا اكتيف. دونك كي تكون اون فراز اكتيف لازم نعرف لو طون دو كونجوغيزون ديالها. هنا باغ اكزومبل عندي كولونيز. كولونيز هنا هاد لو فيرب راه كونجوغي في البريزون. شوفوا مليح واش راني ندير. هنا راه عندي لو بريزون. هكذا شدوا هاد لو فيرب هذا بلي راهو في لو بريزون. ومن بعد كي دير لا ترانسفورماسيون تفهموا طري بيان. الوغ عندي لو سوجي، عندي لو فيرب، عندي لو سي او دي. الوغ سهله لا ترانسفورماسيون من تحويل لا فوا اكتيف لا فوا باسيف. الخدمه راهي سهله بالبزاف. نبدل كيما راني داير الاسهم هادو، نبدل لو سوجي يولي لهنايا ولو سي او دي يولي لهنايا. دونك نقلب، عندي les pays pauvres, شوفوا مليح اش راح ندير لهنايا. نكتب هنا les pays riches، وشوفوا واش راح ندير. الوغ سي اوبليغاتوار، لازم كي ندير لا ترانسفورماسيون لا فوا باسيف لازم يكون عندكم لهنايا لو فيرب اتر. لازم يكون عندكم لو فيرب اتر ولا لوكسيليير اتر. لازم سي اوبليغاتوار. لو فيرب اتر هذا كيفاش نحطو لهنايا؟ ها عندي هنايا لو سوجي لي بيي بوفر. شحال لي بيي بوفر هذا؟ 1 2 3 4 5. لي بيي بوفر البلدان الفقيره. ان بيي نورمالمون نديرو il بيسك لهنا عندي لي نديرو il avec s. دونك انا في مخي لي بيي il avec s. ونقول ان بيي، ما نقولش اون بيي. دونك لي بيي بوفر، دونك عندي il avec s. هنا حاجه ثانيه اللي تكون مور لي بيي بوفر لازم يكون لو فيرب ات. هذه سي اوبليغاتوار كاع في لا فوا باسيف. الا ما كانش كاين لو فيرب ات راهي غلط 100%، معناتها راح دير زيرو. دونك لي بيي بوفر نكونجوغي دوكا لو فيرب ات هذا اللي نحطو لهنايا، نكونجوغيه مع il avec s. بصح اكيل طون؟ واش من الوقت نكونجوغي في البريزون، نكونجوغي في الفيوتور، نكونجوغي في الباسي كومبوزي. واش من الوقت نديرو لهنايا؟ سهله بالبزاف. نتبعوا دائما لو طون دو كونجوغيزون تاع لا فوا اكتيف. اذا كان هنا لو فيرب كونجوغي في البريزون، في لا فوا باسيف ندير اتر في البريزون. إذا كان لو فيرب في لا فوا اكتيف في الفيوتور، اتر نديرو في الفيوتور. إذا كان في الباسي كومبوزي نديرو في الباسي كومبوزي. إذا كان في الباسي كومبوزي نديرو في الباسي كومبوزي. دونك توجور لو فيرب اتر في لا فوا باسيف يتبع واش يتبع لو فيرب دو لا فوا اكتيف. لازم يكون كونجوغي كيما لو فيرب تاع لا فوا اكتيف. دونك لي بيي بوفر لو فيرب اتر il نراو بريزون. دونك être لازم يكون في البريزون. il les pays pauvres sont. خلاص le verbe être je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. donc sont. هنا واش عندي دوكا؟ واش ندير؟
مور لو فيرب اتر ولا مور لوكسيليير اتر. واش راح ندير؟ لو فيرب هذا اللي راهو في لا فوا اكتيف راني رايح فاش نحولو راح نحولو لواش هو راهو فيرب لا ما راح نرجعو بارتيسيب باسي. بارتيسيب باسي. alors le verbe هذا colonise. c'est un verbe تاع le premier groupe. نحولو le premier groupe نحولو l'infinitif pardon coloniser باش يخلص بالاو ار. البارتيسيب باسي تاع لي فيرب اللي يخلصوا بالاو ار نديرو لهم اي على لا فان. نحيو الاو ار ونديرو لهم اي على لا فان. دونك تولي coloniser. ودوك نديرو مور الفيديو هذا ان شاء الله نديرو لي طون دو كونجوغيزون تاع لو فيرب اتر في كاع لي طون اللي لازمين ونديرو كيفاش نلقاو لو بارتيسيب باسي تاع لي فيرب. فيرب بروميير جروب دوزيام جروب بالخصوص و certains verbes تاع troisième groupe نشوفو quelques verbes. donc هيا نكملو. دونك عندي لي بيي بوفر سون لازم يكون لو فيرب اتر. لو فيرب اتر يكون conjugué كيما لو فيرب كيما لو طون تاع لو فيرب دو لا فوا اكتيف. دوكا هاد لو فيرب يولي بارتيسيب باسي. البارتيسيب باسي تاعو شنو هو؟ كولونيز. سي كولونيز. دونك نكتبو سون coloniser. هكذا هاني كتبتو كيما لهنا درنا. تري بيان. دوكا كاينه حاجه واحده اخرى نزيدها. عندي لهنايا هاد لو سوجي هذا لي بيي بوفر راهو في البلوريال. دونك لو بارتيسيب باسي هذا نسميه بارتيسيب le participe passé. Il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. معناتها هذا le participe passé دائما يتبع le sujet هذا. دائما يتبع. معناتها إذا كان في pluriel نزيد اس. إذا كان في الفيمينا نزيد او. إذا كان فيمينا pluriel نزيد او اس. إذا كان في singulier نخليه كيما راهو. دونك هنا واش عندي؟ les pays pauvres il avec s. دونك هنا عندي pluriel الجمع وعندي الماسكولين. دونك pluriel masculin c'est la lettre S. نزيد S في الاخر. هكذا. donc les pays pauvres sont colonisés ونزيدو لهنايا le plus souvent نزيدو par les pays riches. هكذا. donc نعاود. الحاجه الاولى في لا فوا باسيف لازم يكون عندي لو سي او دي. باش نلقى سي او دي لازم نطرح سؤال كي كوا. داكور. هذا لقيت لو سي او دي. طري بيان. حاجه ثانيه لازم نعرف لو فيرب هذا فاش راهو كونجوغي. لو فيرب تاع لا فوا اكتيف اسكو راهو في البريزون في الفيتور في لامبارفي نيمبورت كيل طون. لازم نعرف امامه. علاش؟ لخاطر كي ندير لا ترانسفورماسيون لو فيرب اتر لهنا راح يتبع لو طون دو كونجوغيزون تاع لا فوا اكتيف. دونك ندير لا ترانسفورماسيون ديالي. واش يولي عندي؟ يولي عندي لو سوجي يولي نسميه كومبليمون داجون. يولي كومبليمون داجون. هاد الاسامي ما يهموش بزاف. صح في لا ترانسفورماسيون ما يهمكش الا كومبليمون داجون ولا ما يهمش. داكور. ليسونسيال تعرف دير هاد لا ترانسفورماسيون. دونك le sujet يولي كومبليمون داجي. سي او دي يحكم بلاص لو سوجي. هذه حاجه ثالثه. حاجه رابعه لازم يكون لو فيرب اتر. لازم يكون لو فيرب اتر في لا فوا باسيف. الا ما كانش فيرب اتر راك غلط خويا ولا اختي راكم غالطين. الوغ لازم يكون لو فيرب اتر. لو فيرب اتر هذا يتبع لو فيرب دو لا فوا اكتيف. الا كان بريزون لهنا لو فيرب اتر يكون بريزون. فيتور باسي كومبوزي. ومن بعد لو فيرب هذا نيميرو 5. لو فيرب هذا اللي راهو لهنايا يولي بارتيسيب باسي. بارتيسيب باسي هذا كيفاش نجبدوه من لو فيرب. من هذا لو فيرب نردوه في الانفينيتيف. نعرف بلي كيخلص بالاو ار. دونك الا خلص بالاو ار سي ان فيرب تاع بروميير جروب ولا فيرب اللي يخلص بالاو ار. تيرمينيزون ديالو في البارتيسيب باسي هي الاو. نحي الاو ار ونزيد او كيما درنا لهنا coloniser ER. نحينا الاو ار وزدنا لهنايا الاي في بلاصه او ار. دونك هذا تاع بارتيسيباسي تاع لي فيرب دو بروميير جروب. زدنا ثاني بار وكملنا لي بيي ريش. لو سوجي ولا كومبليمون داجون. دونك
هذه هي لا لوسون تاعنا تاع اليوم تاع لا فوا باسيف ولا فوا اكتيف. لا كيسيون هذيك كيفاش يطرحوها لكم في الباك. بون ما راحش يقول لك ديريكتومون على حسب لي سوجي اللي جازو، على نتبعوا لي سوجي اللي كاينين، ما راحش يقول لك ديريكتومون ترانسفورم على لا فوا باسيف. لا لا، انت وحدك لازم تفيق بليك لازم دير لا فوا باسيف. الوغ واش راح يدير لك؟ هو راح يبدا لك يعطيك لا فراز هكذا كيما راهي ويقول لك كومونس لا فراز، معناتها ابدا بلا فراز ويعطيك غير هاد لا بارتي، غير لي بيي بون. دونك انت وحدك لازم تفهم باللي هذا في لا فراز اللي من قبل كانت سي او دي رجعها لهنايا ولا سوجي. دونك تما لازم نفيق باللي راح ندير لا فوا باسيف. غير تشوفوا السوجي والكومبليمون دوبجي تقلبوا عرفوا بلي سي لو سي او تي. C'est la voix passive, d'accord? Donc attention s'il vous plaît, faut vraiment se concentrer la transformation هذه. Donc كاين 4 ولا 5 حاجات لازم نديروهم. نمسح طابلو رابيدمون ونعاودو نديرو ان تي ريزومي على واش درنا في لا ترانسفورماسيون. قبل ما نبدا البرك، دونك الحاجه الاولى اللي نديرها لازم يكون عندي ان سي او دي. جو فيريفي اذا كاين سي او دي. طري بيان، كاين سي او دي خلاص نقدر ندير لا ترانسفورماسيون. حاجه ثانيه جو فيريفي لو طون دو كونجوغيزون. Je vérifie le temps de conjugaison de la voix active. معناتها نشوف لو فيرب في لا فوا اكتيف فاش راهو كونجوغي بريزون فيوتور ايتترا. نيميرو 3 واش راح ندير؟ راني شفت بلي كاين سي او دي، راني شفت بلي كاين لو فيرب راهو كونجوغي ا نيمبورت كيل طون، ما على باليش واش طون اللي راهو كونجوغي فيه. troisième chose ندير لا ترانسفورماسيون. نقلب sujet يولي complément d'agent, complément d'objet direct يولي في بلاص le sujet. Quatrième étape, راني قلبت واش قعد لي دوكا؟ قعد لي ajouter le verbe être. لازم نزيد le verbe être. Le verbe être هذا فاش يكون conjugué autant de conjugaison لا في la voix active. معناتها le verbe اللي كان conjugué في la voix active il a qu'un في البريزون. le verbe être لازم نديرو في البريزون ثاني. دونك ajouter le verbe être لازم. لو كان ما يكونش verbe être ماشي voix passive. لازم يكون le verbe être. Cinquième chose, accorder le participe passé. J'accorde le participe passé مع واش avec le sujet. حاجة الأخرى تاني sixième chose à modifier ou à ajouter. Donc هنا نزيدو on ajoute نزيدو par. وبهذه الطريقه وإلا خدمتو هكذا في البغويون ديالكم راني نخدم هكذا. يا كاين كومبليمون دوبجي ديالي راني عرفت واش من الفيرب راهو كونجوغي لو فيرب تاع لا فوا اكتيف. راني درت لا ترانسفورماسيون راني قلبت سي بون تري بيان. راني زدت لو فيرب ات خلاص جو كوش بلي راهو لو فيرب ات سي بون راهو كاين. ولو فيرب ات هذا درتو على حساب لو طون de conjugaison تاع la voix active. J'ai accordé le participe passé à le sujet. شفت il a pluriel, il a singulier, il a féminin. Très bien. ومن بعد في الاخر نزيد بار وراني كملت la transformation ديالي من la voix active la voix passive. دوك ان شاء الله ولا كفانا وقت دوك شويه راح نزيدو ندير لكم ان بتي ريزومي ملخص صغير على لا كونجوغيزون تاع لو فيرب اتر في لي طون اللي يطيحوا بالبزاف في الباك في الباسي كومبوزي فيوتور. هادو تقدروا تلقاوهم وحدكم مي معليش نزيدوهم لكم حنايا باش تراجعوا عليهم. و سو سون دي طون اللي يطيحوا بالبزاف في لا فوا اكتيف لا فوا باسيف وفي لي سوجي تاع الباك. ونزيدو لكم ثاني ولا كتب ربي ان شاء الله كيفاش من الفيرب نخرجوا لو بارتيسيب باسي. دونك تبعونا راح نلحقوكم لي فيديو هاد الايامات بالبزاف.
ما تقلقوش علينا. نكملوا لكم باذن الله البروغرام حتى الاخر. واللي راهم مقلقين ما تقلقوش، البروغرام ان شاء الله يخلص قبل الباك لكاع لي فيليال هكذا. هيا السلام عليكم.